صباح الخير عليكم. واحد الخبر مفرح بزاف بزاف للمغاربه ان شاء الله. غادي تبداو تخلصوا خلصه مدى الحياه. هاد الخلصه هذه تقريبا 20,000 ريال فوق 1000 درهم، واللي عنده وليدات ان شاء الله غادي يزيدوه اكثر من 1000 درهم. اول حاجه ما تنساوش ديروا اعجاب الفيديو وتبارطاجيوه مع الماكسيموم، لان بزاف ديال الناس ما في خبارهمش، لان هاد الحمله هاد الدعم هذا يلاه تطلق هاد الاسبوع هذا. الناس اللي عندهم البطاقه ديال الراميد، او لا حتى ما كانش عندك الراميد وكنتي من الطبقه الفقيره لهالشيء، يعني ما عندكش واحد المدخول شهري، ما عندكش واحد العمل اللي هو قار، غادي تدفع ان شاء الله، غادي تسجل في هذا الدعم هذا، لان الوزاره صادقت على مشروع قانون لدعم الفئات الهشه الفقيره. ان شاء الله غادي تبقاو تخلصوا مدى الحياه. والخبر اللي زاد فرحني اكثر ان هذه الفئات هذه اللي ان شاء الله غتبقى تخلص غادي يدخلوكم في لاسانساس، يعني غتبقاو تعوضوا على المرض ديالكم، اي تدويزه دوزتو ولا مرضتو ولا شريتو الدواء، غادي تدفعوا دوك الوريقات لاسانساس وغادي تعوضوا عليهم بواحد النسبه. الحاجه اللي شفت البارح في المقاطعه ان حتى الناس اللي لاباس عليكم، اللي عندكم الكنوبس واللي عندكم لاسانساس واللي عندكم الاراضي والفيلات والضريبه، حتى نتوما شفتكم البارح كدابزوا كتسابقوا كتسجلوا في هذا الدعم هذا. كنقول لكم الدوله بلا ما تضيعوا للناس الفقراء وقتهم، راه الدوله راه عارفه شنو كدير، راه ما غتعطيكمش، غتعطي للناس اللي عندهم راميد والناس اللي طبقه فقيره هشه، يعني ما عندهاش مدخول قار في حياتها. دونك بلا ما تدابزوا مع الناس، خليوهم يستافدوا. الملك محمد السادس الله ينصرو دار هاد الدعم هذا للفقراء واللي ما عندهمش والناس المحتاجين، حيتاش كما كتعرفوا ان المواد الغذائيه تزادت بزاف والناس ما بقاوش قادين، الناس اللي ما عندهمش مساكن خدمه ما بقاوش قادين يعيشوا في هاد الدنيا هذه. خبر ثاني اللي عجبني وفرحني هو ان الوزير الخارجيه بوريطه تكلم لينا على البوطه، حيت حنا كنا سامعين البوطه غادي تزاد غتولي 120 درهم. قال لك اودي هادشي ما كاينش، غيكون واحد الدعم لهاد البوطه هذه، بوطه غاز، وغتبقى في الثمن ديالها. وقال لنا حتى على المواد الغذائيه بان ما غاديش هاد الثمن المهول اللي تزاد صاروخي. قال لك اودي راه غير واحد الفتره وهذاك الاثمنه غتهبط لبلاصتها. كنتمنى من الله زعما يوفيو بالوعود ديالهم، وبصح الاثمنه تنخفض شويه لان الناس راه مساكن تقهروا. ان شاء الله ملي غادي تسجلوا، طريقه التسجيل غتمشي لاقرب مقاطعه حداك وغتبدا فيها تسجيل فابور، ما غتحتاج لا فلوس لا حتى حاجه. ان شاء الله غادي تبداو تخلصوا ابتداء من شهر 12 ديال هاد السنه هذه 2022، ولا ابتداء من شهر 1 ديال السنه الداخله 2023. يعني ما بقاش بزاف، بقات واحد الشهرين تقريبا ان شاء الله، وغادي تبداو تخلصوا. بعدا تعاونكم واحد شويه هاد الدعم هذا يعاونكم. دونك ما تنساوش بارطاجيو الفيديو الماكسيموم مع الناس، ديروا بارطاج حيت بزاف ديال الناس ما في خبارهمش هاد الدعم هذا. وما تنساوش تعملوا جيم الفيديو، يعني تعملوا لايك للفيديو وتابوناو في القناه وتفعلوا الجرس باش هكا ان شاء الله نبقى نحط لكم الجديد ويبقى يوصلكم. باي باي.